صباح الخير أحبائي وأعزائي من قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة التي تعشق تراب جماهيرها ومشتركيها. أشكركم على تعليقاتكم ولايكاتكم الجميلة. إن آسف جدا لو الفيديو اللي هو القبض على الجاني، بس أنا صدقوني أنا جبته من موقع، وواضح إن الموقع ده طلع موقع مش حقيقي، وموقع كله ترددات سابقة وكلمات سابقة بدون أي معنى، وبأسف لو حدث مني أي خطأ. النهاردة صباح جميل، صباح الرب يسوع لينا جميعا. بنطلب من ربنا إنه يجعل اليوم ده يوم مقدس، يوم مليء بالحب، يوم مليء بالأمل، يوم مليء بالعلاقات الطيبة بين شعبها المصري بدون تفرقة بين أي مواطن. لكن للأسف الشديد زي ما فيه هنا الحلو فيه هنا الوحش، كذلك النهاردة أنظروا للأسف الشديد بكل وحشية يذبح بنت خاله أمل ويطعنها بعد اغتصابها ويهرب. الموضوع صعب جدا جدا، مؤلم. انظروا بكل وحشية. في أقل من 24 ساعة نجحت الأجهزة الأمنية بالجيزة برئاسة اللواء مدحت فارس في فك طلاسم العثور على طالبة مسبوحة عارية الجسد داخل منزلها بمركز أوسيم، وتبين أن المتهم هو ابن عمتها. عشان كده بننصح كل الأهالي ما تسيبوش بنتكم لوحدكم مهما كانت، حتى لو مع أخوها. التحريات التي أشرف عليها اللواء علاء سليم بقطاع الأمن العام اتوصلت إلى أن المتهم كان عنده 20 سنة وهو عاطل، ذبح بنت خاله بسكين بعد تجريدها من ملابسها، وفر هاربا قبل الإيقاع به بمأمورية من ضبط وضباط مباحث أوسيم ونقل نقطة شرطة البراجيل. قوات الشرطة عثرت على القتيلة ليها جراحين، واحد عند الرقبة والتاني في البطن، كما انها كانت دون ملابس، ملقاة على احد جانبيها بغرفة النوم مع سلامة مداخل ومخارج الشقة. يعني مفيش هنا اعتداء غريب لشخص غريب. المعاينة المبدئية في حضور مفتش الصحة لم يجزم بتعرض الضحية لاعتداء جنسي من عدمه. وسط احتمالية فشل الجاني في اغتصاب الطفلة وقتلها أو اعتداء عليها وذبحها خشية كشف أمره. يترك الأمر إلى فحص مصلحة الطب الشرعي وحدها لحسم تلك الجزئية. المعاينة اللي أجراها ضباط المباحث بقيادة اللواء عاصم أبو الخير نائب مدير المباحث أثبتت إن الجاني جرد الضحية اللي عندها 15 سنة من ملبسها، وعثر عليها عارية الجسد ملقاة على أحد جانبيها بغرفة النوم، وزي ما قلنا مع سلامة مداخل ومخارج الشقة، مما يشير إلى أن الجاني دخل بطريقة شرعية. التحريات الأولية بتفيد بأن والدي المجني عليها يخرجون، يعني بيخرجوا في الصبح لجمع القمامة بمنطقة الزرايب، تاركين ابنتهم بانفرادها بالبيت. واستمع رجال الأمن إلى أقوال أسرة القتيلة لرصد أي عداوات بينهم وبين آخرين، فضلا عن مراجعة آخر المترددين على المنزل من خلال سؤال شهود عيان، ومراجعة كاميرات المراقبة والتحفظ على مشتبه بهم لسماع أقوالهم، ومراجعة خطوط سيرهم. ترجع تفاصيل الواقعة إلى تلقي اللواء مدير المباحث إشارة من إدارة شرطة النجدة بالعثور على جثة طالبة بالمرحلة الإعدادية في العقد الثاني من العمر مقتولة داخل منزلها بقرية البراجيل. انتقل على الفور الأمن إلى محل البلاغ، وتبين إن المجني عليها عندها 15 سنة وبها جرح زي ما قلنا في الرقبة وفي البطن. وشكل الأمن وتركزت خطة البحث على سماع أقوال أسرة القتيلة وظروف اكتشاف أهليتها للجريمة، وراجعوا سجلات مكالمات القتيلة وتفريغ كاميرات المراقبة بخطوط السير المحتملة
مع فحص أي خلافات بين أسرتها وآخرين تؤدي إلى هذه الجريمة. ولكن جهود البحث والتحري للرائد وليد كمال تبين أن المتهم هو ابن عمتها، وتمكنوا من ضبطه وضبط السلاح المستخدم. جرى إيداع هذه الفتاة المظلومة في مشرحتهم، وتحرر محضر اللازم لهذا الكلام، ومرفق لكم صور للفتاة والشاب. خبر آخر وهو مثير ومضحك للغاية، وانتوا هتعرفوا ايه السبب وراء الخبر ده. تفاصيل انهيار حمو بيكا على أبواب مدينة الإنتاج وتطورات حالته بالصور. أثار مطرب المهرجانات الشعبية حمو بيكا جدلا واسعا عبر مواقع التواصل الاجتماعي بعد تصريحاته وأزمته الصحية أمس الجمعة بعد عرض حلقته بمشاركة المطرب المهرجانات الشعبية حسن شاكوش ببرنامج كلام الناس. وكشف حلمي مدير أعمال بيكا في تصريحات للمصري اليوم تطورات الحالة الصحية لبيكا، قائلا امبارح بعد انتهاء الحلقة بيكا كان متضايق جدا من اللي بيحصل له والظلم اللي بيتعرض له، وفي الحلقة عيط وكان متأثر جدا. وخرجنا من القناة وكنت على باب مدينة الإنتاج الإعلامي وفجأة لقيت حمو بيقع مني في العربية. اسمع للآخر وشوف ايه اللغز. وأضاف أخدت حمو بيكا وطلعت بسرعة للمستشفى، وكمان أنا علم بمرض حمو النادر، مرض اسمه الكرونز اللي هو سبب في كرشه الكبير ده والله، وكنت خايف عليه جدا عشان بيحصل له دايما كده. ولما وصلت للمستشفى الدكتور حجزه، والدكتور شخص حالته بانه ضغط نفسي وكان ممكن يسبب جلطة، ولكن هو الحمد لله استقرت صحته. خد بالك بقى من اللغز. الدكتور طلب منه انه يخرج المستشفى وانه يقعد في البيت ويتولى رعايته من المنزل، وهو لازم ياخد حقنة كل 3 شهور عشان مرض الكرونز، وهي ميعاد خلال الاسبوع الجاي. خد بالك من اللغز. وقال حلمي والله انا وحمو بنجمع 130,000 جنيه عشان ياخد الحقنة، ولسه لحد دلوقتي المبلغ لم يكتمل، والناس مفكرة ان معاه ملايين ومش شايفين هو فاتح كام بيت وبيصرف على الناس كتير. ربنا اكيد شايف ده وهيرجع يغني تاني ببلده. بس اللي انت ما تعرفوش الناس عارفة ان هو لما راح السعودية خد سيف ذهب وخد احدث عربيتين لبناته وخد ملايين من الجنيهات. يا كذاب يا منافق. المطرب حمو بيكا تعرض لوعكة صحية مفاجئة نقل على أثرها المستشفى بعد ساعات قليلة من حلقته في برنامج كلام الناس. ونشر الحساب الرسمي للمطرب المهرجانات بيكا عبر موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صورة له من داخل المستشفى، وعلق على الصورة قائلا ادعوا لحمو بيكا يقوم بالسلامة يا جدعان، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم انتوا يا بقر، انتوا كدابين، ولا حمو بيكا تعبان ولا اي حاجه، لكن كله افلام في افلام. كان مطرب المهرجانات حمو بيكا امس الجمعه تحدث من جديد عن قرار ايقافه من قبل نقابه الموسيقيه، لانك انت اصلا لا فنان ولا تعرف اي حاجه عن الطرب، برئاسه الفنان هاني شاكر، مشيرا انه ليس مطربا لكنه مؤدي ولا حتى مؤدي. وقال انا مش صوت، انا داخل بجمهور، انا راجل مؤدي، مش لازم يكون صوتي كروان عشان يدوني الكارنيه. انا اي دولة عربية بتسمعني ما ينفعش ليا الجمهور ده كله وحضرتك ما تضيفنيش. يا سلام عليك، انا ليا جمهوري، انا اهم حاجة تصنفني راب اي حاجة، بس المهم تصنفني بالدستور، حرية الرأي، ملكش تمنعني، انا مش بعمل حاجة غلط، كل حاجة النقابة بتطلبها بعملها. اعمل ايه تاني؟ انت بتقولي اخرج برا مصر، لا انا مصري ولازم الامتحانات تمشي بما يرضي ربنا. امتحانات ايه يا ابني وانت امتحان ثالثه ابتدائي؟ احبائي واعزائي شكرا لكم، واتفرجوا على تفاهة هؤلاء الاشخاص الجهلاء اللي بقى اصبحوا ملايين، واكيد ربنا بيبلي كل انسان على قد يعني اقول ايه، لكن ربنا ما بيبليش، الله لا يجرب الانسان قط بالشرور، لكن هو اللي بيوصل نفسه للامور دي. لكن ان شاء الله البلد تكون بخير واحسن وافضل بكتير، ونشكر ربنا على رئيسنا الرئيس السيسي اللي بيحاول دايما يطور وينمي في البلد
الجميلة العظيمة مصر اللي تستحق كل هو جميل وكل جميل. نشكر البابا تودروس البابا بطريرك القارات المرقسية على تحننه على شعبه الجميل ومحبته. سلامي للجميع، سلامي لكل المشتركين يا رب. وهكمل معكم فيديو جميل جدا جدا وهو تدشين كنيسة واخبار تانية كتير. خليك معايا وهتسمع الاحلى والاجمل والافضل دايما مع قناتك قناة الملكة والامير. مساء الخير احبائي واعزائي، كل عام وانتم بخير. قداسة البابا تودروس يوجه رسالة عاجلة للرئيس السيسي. ماذا دشن قداسة البابا تودروس الثاني بابا الاسكندرية بطريرك الكرازة المرقسية صباح اليوم السبت قدرية البشارة والملاك غبريال بمحور الأمل المحمودية التابعة لقطاع كنائس شرق الاسكندرية، وجاء ذلك بمشاركة الآباء أساقفة العموم المشرفين على القطاعات الرعوية بالاسكندرية. وما علاقته بالرسالة التي وجهها للرئيس عبد الفتاح السيسي؟ وأزاح قداسة البابا لدى وصول الكنيسة الستار عن اللوحة التذكارية التي تؤرخ لتدشينها بحضور اللواء أحمد العزازي نائب رئيس الهيئة الهندسية للقوات المسلحة وعدد من قيادات الهيئة الذين أهداهم قداسة البابا هدية تذكارية. بدأت بعدها صلوات التدشين التي شملت تدشين المذبح الرئيسي على اسم السيدة العذراء، والمذبح البحري على اسم رئيس الملائكة غبريال، والقبلي على اسم الشهيد أبسخريون القلبيني، إلى جانب أيقونات حضن الآب البانتقراطور بالهياكل الثلاثة وحامل الأيقونات الخاص بكل هيكل وأيقونات الكنيسة ومعموديتها. وصلى قداسة البابا تودروس القداس الإلهي وألقى العظة التي جاءت بعنوان التطويبات، وتناول قداسته خلالها 3 نقاط من خلال تطويبات السيد المسيح في العظة على الجبل، وهي: أصحاب الرحمة طوبى للرحماء لأنهم يرحمون، أصحاب السلام طوبى لصانع السلام لأنهم أبناء الله يدعون، أصحاب نقاوة القلب طوبى لأنقياء القلب لأنهم يعنون الله. وقدم قداسته في ختام العظة الشكر لكل من تعب في هذه القدرية، وخص بالشكر المهندسين وفريق عمل القوات المسلحة الذي أشرف على بنائها وعلى المنطقة كلها بقيادة اللواء أحمد العزازي. كما قرر قداسته الشكر للرئيس عبد الفتاح السيسي لاهتمامه بتجديد الحياة وبتجديد الحياة على أرض مصر في كل موقع. وأضاف قداسته إشارة إلى الفارق الذي أحدثه تطوير الطرق وعمل الطرق الجديدة، حيث قصر الوقت المطلوب لقطع المسافة اليوم على سبيل المثال من 45 دقيقة إلى أقل من 20 دقيقة. وأكمل قداسته أنه من أجل هذا كل المسؤولين الذين يساهمون في جعل الحياة أجمل يستحقون أن نصلي من أجلهم ليعطيهم الله النعمة والمعونة والصحة والسلامة والإخلاص والأمانة في إتمام الصورة الجميلة لمصر كلها. وأشاد قداسته كذلك بأيقونات الكنيسة التي رسمت بمهارة مصحوبة بآيات من الكتاب المقدس لتكون درسا للإنسان عندما يراها. يأتي بناء قدرية البشارة في إطار خطة التطوير التي قامت بها الدولة مؤخرا بمنطقة ترعة المحمودية وتحويلها إلى محور الأمل. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وسوف نبديكم بموضوع آخر وهو تحويل الدير إلى ديسكو. شكرا، ما تنسوش تشتركوا بقناتكم قناة الملكة والأمير. صباح الخير أحبائي وأعزائي، وكل عام وأنتم بخير. النهاردة جاءنا بيان يعني في شدة من اللهجة، وهو اعتداء على كاهن كنيسة بئر يعقوب في مدينة نابلس الفلسطينية. وهذا الاعتداء تم الاعتداء على الأرشمنديد يوستينوس الكاهن والراهب اليوناني والرئيس الروحي لكنيسة بئر يعقوب في مدينة نابلس الفلسطينية، حيث تعرض للضرب من قبل مجهولين وأصيب بإصابات متوسطة. ووجهت دعوات عبر الفيسبوك من قبل نشطاء وممثلين عن الطائفة الأرثوذكسية تطالب الحكومة الفلسطينية باعتقال المعتدين وتقديمهم للمحاكم بأسرع وقت، وأن يعملوا على الحفاظ على سلامة وأمن الرهبان والكهنة الذين يخدمون بالكنائس في المناطق التابعة للسلطة الفلسطينية. كما أن هذا الاعتداء هو ليس الأول من نوعه على كنيسة بئر يعقوب في نابلس. الحقيقة الأمر أصبح يعني في حدية من اللهجة الشديدة. كمان الأتراك
اليونان تحتج الأتراك دنسوا دير مسيحي أرثوذكسي وجعلوه صالة ديسكو. قدم إيمانويل فرانجو العضو في البرلمان الأوروبي التابع لليونان سؤالا للبرلمان الأوروبي بشأن الإجراءات المسيئة التي تعرض لها دير مسيحي أرثوذكسي في الأراضي التركية، حيث تم تحويل دير بانجيا سوميل التاريخي في بونتوس إلى صالة ديسكو لتلبية احتياجات التصوير التلفزيوني. وقال: اليوم نشعر بالإهانة لأن تركيا منحت الإذن بقيام حفلة إعلانية في الدير المقدس، متسائلا من المفوضية الأوروبية ما إذا كانت تعتزم للضغط على تركيا حتى لا يتكرر تدنيس مماثل في المستقبل. وكان الدير التاريخي قد بنى في وقت مبكر من القرن الرابع الميلادي، ويعتبر دير بانجيا سوميلة التاريخي أهم رحلة حج لليونانيين، ويعترف جميع المؤمنين الأرثوذكس بقيمته الدينية. وعلم موقع لينغا أن الدير الأرثوذكسي مدرج على قائمة اليونسكو كنصب ديني يقدره العالم المتحضر، والتي يتعين على تركيا احترامه، حيث يعترف العالم الحديث المثقف بالقيمة الثقافية للدير التاريخي، وتؤكد حالة انضمامه إلى قائمة اليونسكو. ومع ذلك يواصل المسلمين الأتراك استفزاز جيرانهم اليونانيين المسيحيين، حيث تم إهانة هذا النصب الذي يجلب الذكريات والحنين والقصص الشعبية التي عاشوها اليونانيون قبل احتلال الأتراك لأراضيهم. وتساءل فرانجوس: ماذا سيكون رد فعل تركيا والمسلمين داخل أوروبا وخارجها إذا حدث مثل هذا العمل في مسجد؟ وأكد فرانجوس أن الدير هو معلما من معالم، وهو أيضا ونصب تذكاري لا ينسى للأوطان المفقودة، وأن تدين رمزيتها يجعل اليونانيين الرجال والنساء يتذكرون تاريخهم الغني، ناهيك عن أن لا ينسوا الهمجية وعدم احترام الأتراك الجدد والكماليين، والتي عانى منها جميع الباباوات. ويذكر أنه عيد افتتاح الدير التاريخي عام 2010 بعد 88 سنة من الإبادة الجماعية التي ارتكبها الأتراك عام 1922. هذا خبر قد يؤسف الآخرين شيء آخر. وبالنسبة إلى وطننا الجميل مصر العزيزة التي نفتخر بها، عمرو أديب بيقول: ستات اتهرست في الأرض ينفجر على الهواء ويعلن هذا النبأ المؤسف. ستات اتهرست الأرض. عبر الإعلامي عمرو أديب عن غضبه من الاشتباكات التي وقعت أنصار لرئاسة نادي الزمالك مرتضى منصور وأحمد سليمان خلال الانتخابات التي جرت. وقال أديب خلال برنامجه الحكاية على شاشة MBC مصر في يوم مساء الجمعة: انتخابات الزمالك شهدت أمرا مسيئا لصورة نادي الزمالك. أعضاء الزمالك المفروض أنهم صفوة المجتمع، ودول ناس عندهم قدر عالي من التعليم والتحضر، لكن بصرف النظر عن المخطئ، لكن هل ده شكل نادي الزمالك؟ وأضاف فيه: شدات اتهرست في الأرض، وألفاظ ما أقدرش أعرضها. هل المنافسة حامية لهذه الدرجة؟ النادي شهد خناقة على صلاة الجمعة، هل ده شيء ينفع؟ وأكمل مخاطبا جماهير الزمالك: مش عايز أقول كلمة تجرحكم، كان في انتخابات تانية زي الفل ما حصلش فيها أي حاجة واتعمل بشكل متحضر، ووقعت اشتباكات حادة بين أنصار سليمان ومرتضى خلال انتخابات مجلس إدارة النادي الأبيض التي بدأ فرز أصواتها وقت كتابة هذه السطور. كما علق أيضا الإعلامي عمرو أديب على انتهاء مباراة منتخب مصر أمام نظيره السنغالي بفوز المنتخب السنغالي ببطولة أفريقيا بعد ضربات الترجيح، وأشاد خلال برنامجه بالمجهود المبذول من قبل الفريق اليوم وخلال بطولة أفريقيا قائلا: ما حدث اليوم هو كل العطاء، ما حدش يقدر يلوم عليهم في شيء،
وبالنسبة لأبو جبل اعملوا له تمثال على ما قدمه في البطولة. إن الحظ كان حليف الفريق السنغالي، وظهر ذلك خلال ضربات الجزاء. محمد عبد المنعم حط الجول، والعارضة قالت لا مصر مش هتفوز النهاردة، وده ما يمنعش ان ولادنا لعبوا لعب عظيم، وبقول لكم محدش يزعل، احنا وصلنا للنهاية، وكان ممكن لو كانت العارضة اتحركت يمين ولا شمال كنا كسبنا. محدش كان متوقع اننا نوصل للنهائي. وتوج منتخب السنغال بكأس أفريقيا بعد فوزه على منتخب مصر بركلات الترجيح بنتيجة في المباراة التي أقيمت بينهم يوم الأحد السابق على ملعب استاد أولمبي بالعاصمة الكاميرونية ياوندي. وتوجه الرئيس عبد الفتاح السيسي عبر صفحته الشخصية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك بالتحية إلى لاعبي منتخب مصر، قائلا أود أن أتوجه بكل التحية والتقدير للاعبي منتخب الوطني لكرة القدم على ما قدموه من أداء عال في بطولة كأس الأفريقية، وأكد لقد أديتم ما عليكم وكسبتم احترام الجميع وكنتم على قدر الثقة وشرفتم بلادكم، وأننا جميعا على ثقة بأنكم ستعوضون هذا اللقب وتسعدون المصريين بالصعود إلى المونديال. واستكمل ثقتنا بكم وبقيادتكم الفنية لم تهتز، فما قدمتوه يثبت أنكم قادرون على تحقيق الأفضل إن شاء الله. مصر الأجمل، مصر الأفضل، مصر هي أجمل من بلاد العالم جميعا. كمان عندنا موضوع ما زالت إيران إجبار 10 عابرين للمسيح للخضوع لدروس إعادة التربية الإسلامية. المخابرات الإيرانية تجبر 10 مسيحيين من خلفيات إسلامية بالمشاركة بفصول إعادة التثقيف مكونة من 10 لقاءات يقودها رجال دين إسلاميين. إيران وتركيا لم تصمت في إهانة المسيحيين. أصدرت عملاء المخابرات الإيرانية في مقاطعة خوزستان تعليمات إلى 10 مسيحيين من خلفية إسلامية والذين تم تبرئتهم بالمحكمة من جميع التهم بالمشاركة في فصول إعادة التثقيف التي يقودها رجال دين إسلاميين. وأخبر عملاء فلق الحرس الثوري الإسلامي المسيحيين 10 بمن فيهم 8 أشخاص تم تبرئتهم في شهر نوفمبر من أي جريمة في محكمة ديزول أنه يتعين عليهم حضور 10 جلسات مع رجال دين إسلاميين لإرشادهم مرة أخرى إلى المسار الصحيح. وكان الحرس الثوري الإيراني استدعى المزيد من المتحولين إلى المسيحية ولكنهم لم يظهروا، ولهذا تم استدعائهم ثانيا وسؤالهم عن سبب عدم ظهورهم. وكان الحرس الجمهوري الإيراني قد ألقى القبض على 4 من العابرين إلى المسيح في مدينة ديسول في إبريل الماضي، واتهمهم بالدعاية ضد الجمهورية الإسلامية لأنهم شاركوا في كنيسة منزلية. ووفقا لتقرير سابق فقد استدعى الحرس الثوري أيضا معتقلين المسيحيين الأقليين للاستجواب، وقد تم مصادرة ممتلكات شخصية للمعتقلين ال4 لمدة 6 أشهر بما في ذلك الأجهزة الضرورية لدراسة أطفالهم مثل أجهزة الكمبيوتر والهواتف المحمولة. وتقول منظمة القلق المسيحي الدولي، وهي منظمة غير حكومية وغير حزبية مقرها واشنطن عاصمة الولايات المتحدة الأمريكية، تراقب اضطهاد المسيحيين من حول العالم، إن فصول إعادة التعليم الإسلامي الإلزامية تتعارض بشكل مباشر مع أحكام المحكمة المدنية والثورية في ديسول التي قالت إن المجموعة تحولت فقط إلى دين مختلف. وأشارت المحكمة الجنائية في بيان لها أن هذه الردة يمكن أن يعاقب عنها قانون الشريعة الإسلامية، لكنها غير مجرمة في قوانين إيران. وفي عام 2021 كان الحرس الثوري الإيراني مسؤولا عن 12 من 38 موقعة موثقة لاعتقال المسيحيين ومداهمة منازلهم وكنائسهم.
ويعتبر التحول إلى المسيحية في إيران أمرا خطير، ويعرض المتحول إلى خطر الاضطهاد من قبل الحكومة بشكل خاص وبدرجة أقل خطورة من قبل المجتمع وعائلتهم، بحسب ما ذكرت وكالة الأبواب المفتوحة الأمريكية في تقريرها عن الحقائق في إيران. وتعتبر الجمهورية الإيرانية نموا للكنيسة داخلها هو محاولة من جانب أن نمو هذه الكنيسة هو يعتبر ضد الدولة، ولهذا غالبا ما يتم مداهمات مجموعات المنازل المكونة بشكل خاص من المتحولين من خلفيات إسلامية، وتم اعتقال قادة وأعضائهم ومحاكمتهم وحكم عليهم بالسجن لفترات طويلة بتهمة ارتكاب جرائم ضد الأمن القومي. وعادة يمارس المتحولون إلى المسيحية إيمانهم في الخفاء، ومنذ عام 2020 وجدت دراسة استقصائية لحوالي 50,000 إيراني فوق سن 20 إلى أن 1.5% من المسيحيين يعتبروا مسيحيين. وتعتبر الجمهورية الإسلامية الإيرانية التي تحكم بالشريعة الإسلامية الشيعية 9 أخطر الدول المتعلقة باضطهاد المسيحيين من حول العالم، وذلك وفقا لقائمة المراقبة العالمية ل 2021. وفي النهاية نشكر بلدنا العزيزة مصر الجميلة التي يشعرنا بها الرئيس السيسي كل يوم أننا مواطنون مصريون لا تمييز بيننا، وبصفة خاصة عندما تم تعيين أول مسيحي رئيسا للمحكمة الدستورية. شكرا لمصر من جميع مواطنيها وجميع شعبها العميق العاطفة الذي دائما نشعر بالحب بينهم. لنا أكثر من 1500 عام، 1500 سنة، والحب ما بيننا والترابط ما بيننا جعل مصر ذخرا بين العالم. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، ولا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير.